اهلا ومرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وبخير وعلى خير. اليوم اول مره نحط لو جونغ ديال هاد لا فيديو ديال هاد لي فيديو. هو تحدي بالنسبه ليا قبل ما غادي يكون لكم، وقلت علاش لا ما نبداوش انصامبل. الا كان شي واحد نيت كيفكر يدير هادشي اللي كيدير، فهادي فرصه باش اننا نبداو جميع. دونك انا ديما كنت كنقول لكم الواحد خصو يتهلا في راسو، كنت كنحط كلكو فوا وصفات، شي كنحطو شي ما كنحطوش. مي ديرنييرمون ملي بدات الخدمه وبدا عاود لو ستريس ديال الخدمه، ما بقيت كنلقى الوقت لراسي لتا حاجه، ما بقيت كندير والو. دونك يا اما الخدمه يا اما هذا شغال الولاد، وانا راسي لقيت راسي ما عطيتش لراسي الحق ديالو اللي خصني نعطيه ليه. وملي كنجيو كنفكروا تنقولوا كو هادشي كله راه انا مولاتو الخدمه ما تساليش. الولاد هاو بدو تبارك الله تيكبروا ولا كاس كيتزاد، الشغل ديال الدار ما غاديش يسالي. يعني الا بقينا كنقولوا ساينت من بعد ساينت من بعد فهي فكره غلطه. وكتلقاي انت راسك نهار من بعد نهار بمعنى الكلمه كتدبل وما كتبقاش حتى ديك الحيويه اللي فيك ما كتبقاش. حيت الواحد ملي كيشوف فريمون راسو، ما ملي كيشوف وجهه في المرايه وما كيعجبوش راسو وكيلقى راسو ما كيعتنيش براسو، فهاديك الانرجي ما كتبقاش فينا. دونك سمحوا لي طولت عليكم بزاف. اليوم قلت بوركوا با نديروا واحد تحدي. غنبدا انا مع راساتي وغادي نوريكم هادشي كله اللي وجدت سكو جي ديجا بروغرامي و جي بريفو و كومون يفير باش اننا نفيقوا شويش هذيك هذاك الانا ديال عرفتيو كاينه في في الفلسفه، كاينه الهو والانا والانا الاعلى. دونك نديوها شويش في راسنا ونفكروا واحد شويش في راسنا كما كنفكروا في بزاف ديال الحوايج واحد اخرين. هادشي علاش درت ان بروغرام بحال البروغرام اللي كنت قلت لكم ديال الدار بسيط في دقائق وهذا، ولكن غادي يرجع واحد الحيويه فين. دونك لهاد لو بروغرام غادي نحتاج لابليكاسيون. لا واحد لابليكاسيون انا جو لا بارطاجي افيك فو، غادي نخليها لكم في صندوق الوصف طبيعه الحال، ومن بعد غادي نوريكم حتى فيديو كيفاش تستعملوها. هاد لابليكاسيون هي ديال تنظيم الوقت. غادي بحال داك لاجوندا، غادي نديرو فيها الحوايج كلهم اللي بغينا يداروا كل نهار، الساعه اللي بغينا نديروهم فيها، وهي كل مره كتدير لنا لي رابيل. دونك انا في هذا الشيء هذا درت بزاف ديال الحوايج. الاول حاجه اللي هي العنايه اليوميه. والعنايه اليوميه غادي نوريكم شنو هما المنتوجات اللي انا قلت غادي نستعملهم، منهم غادي نجربهم. وهاد المره غادي نجربهم حيت اي منتج خاصك تعطيه واحد المده ديالو، ماشي غادي تجربو 3 4 فوا وابري غادي تقول لا ما صلح لي شيء. دونك انا باش نجربهم ونيت غادي نقول لكم الا عطاوني فريمون الاستفاده، راه غادي نقول لكم با فازي زعما اللي عنده لو ميم بروبليم بحالي ياخذو، والا ما دارش نقول لكم راه بحال والو، زعما ما دارش شي حاجه. نتوما خذوا فكره على هادشي اللي غادي ندير انا، ولكن الا كانوا عندكم فو بروبر برودوي علاش لا. دونك العنايه اليوميه غادي تكون اول حاجه واللي زعما كاين سكو جي بروغرامي، هو ان يوميا جو في ابليكي هذا اللي كنت صوبته معكم. دابا نخلي لكم كما قلت لكم لا فيديو لتحت. هذا الا شتوه بدا كيسميتو حيت دابا البرد بدا كيدخل، وسكيف فيه هذاك الزيت ديال الكوكو تيولي كلهم كيتجمد. انا كنديرو ما بين يدي عاد كنابليكيه. غادي نستعمل لي بوينت ديال الشعري، غادي ندير ليهم لويل دو كوكو، حيت فريمون مع سورتو الا كنتو دايرين بالياج ولا دايرين ديميش كيوليو كيتشوكو من التحت. دونك انا كل نهار غادي ندير هي نقيطه صغيره باش ماشي عاود الشعر يولي كله مزيت وميدم، نقيطه صغيره صغيره جونغ اللي تكفي انها تغطي هادوك لي بوينت ديال الشعر. وبيان سور باش انا نحس براسي اون فريشور وريحه زوينه، والواحد حتى الثقه في النفس كترجع ليه ملي كيحس براسو انيق والنظافه فيه. غادي ندير هاد الريحه هادي ديال الشعر اللي ديما كنقولها لكم ديال انا الابيض. هادي ما نديرهاش كل نهار بيسكو لي فريمون توناس كتشد بزاف، سكيفا نديرها نهار نهار ذا. دونك هذا فيما يخص العنايه اليوميه ديال الشعر. قلنا هذا لويل كوكو بالنسبه لي بوينت، وهاد الزيت هادي نديروها انا ندير هاد بلوتو هاد لو بارفان الشعر نديرها مريه مرة. وبالنسبه الاسبوعي فيا اما غادي ندير شي وصفه من هذوك الوصفات ديال الشعر اللي ديجا بارطاجيتهم معكم في دي فيديو، الا بغيتيو حتى هما غادي نخليو لكم في صندوق الوصف، ولا ممكن ديروا اي حاجه نتوما ديجا موالفين معتادين عليها. واخا يمكن كاع ناخذ غير معلقه من هذوك لي بودغ اللي عندي ديال الشيكاكاي ديال الامله ريتا اي حاجه، ونديرها واخا هي مع لميها سخيخنا ونابليكيها على شعري.
ديجا خديت لاكام ديال فوريفر وقلت زعما انا نزيد ندير حبس في راسي ونبداها. غادي ندير كل نهار نغسل وجهي بلو سافون ديالها، هذا لو سافون ديال فوريفر. و جوست ابخي من بعد لو سافون غادي نمسح بهاد بحال لو تونيك من بعد. و بويسكو انا عندي اون بو اكنييك، انا شريت لو تريتمون ديال لاكني. هاد لو تريتمون ديال لاكني فيه هاد لي دو كريم كيتابليكاو اونصامبل، كدير نقيطه من هذا ونقيطه من هذا وكتخلطهم. هادو كيداروا 3 فوا بار سيمين، يعني بحال دابا 2 ل 4 الجمعه في الليل قبل ما نعس نغسل وجهي وندير هذا، وابخي نخلط هاد لي دو كريم بشوي شوي ونابليكيهم. وفي الايام الاخرين اللي ما غاديش ندير لهادو، يعني غادي ندير هادي سيت اون كريم هيدراتونط، هادي ديجا جربتها زوينه زعما لا بو فيت في ابسورب هذيك لا كريم، ما كتبقاش معلكه والوجه كيتلصق. حتى هادو ما كيبقاوش الوجه كيتلصق زعما صراحه. هذا لو غوماج غادي نديرو 2 فوا بار سيمين، 2 فوا بار سيمين لو غوماج. وهنايا بالنسبه للوجه اللي ما وريتكمش حتى هو هذا المسك الاحمر. في بعض الاحيان الا نطنا شي حبه نيت، هي هذيك نقيطه منه فوق هذيك الحبه، كيعاون انها زعما كتسرع في انها فيت في تزولنا من الوجه ديالنا. دونك هذا غير احتياط، ميمسي انا هاد الايام حاجتي به بزاف ولا طلقني شاده فيا شده نيت. ندوزو العنايه بالجسم. العنايه بالجسم كيما غادي نشير ليها، اول حاجه كتبدا بليبيلاسيون. بالنسبه للمراه، انا عمليه ازاله الشعر من الجسم ديال المراه واحد الحاجه اللي مهمه بزاف، ومما بين عوامل النظافه. يعني ناخذ حنايا باغ اكزومبل منطقه الابطين على لي زيسيل، الا كانوا لي زيسيل فريمون نقيين، مني غادي دير شي ستيك ولا غادي دير شي دايو ولا شي حاجه، غادي يعطي المفعول ديالو اكثر من انك الا كنتي ما منظفاش. راه واخا دير شنو ما درتي النتيجه فيت في كتزول، وعاود خاصك تقول بسم الله. دونك انا كنستعمل هاد لاباري د ليبيلاسيون، ديجا خليت لكم عليها اون فيديو، دابا نعاود نحطها لكم الا بغيتيو تشوفوها. هذه غزاله. دونك انا في لابليكاسيون جو في مونسيوني اون فوا بار سيمين بعض المناطق اللي خاص تكون لهم النظافه، ومره في 15 اليوم اللي بحال دابا الرجلين ولا شي حوايج، شي مناطق اللي ماشي كل اسبوع خاص تكون فيهم النظافه. حاجه واحده اخرى اللي نهضر ليها، جوسكا بريزون بغيت نبقى في انا والصداع، نصور بالليل نصور بالصباح، المهم انا ديما والصداع. دونك انا لحد الساعه مكمله في لاغام ديال فوريفر. قلت لكم انا باش نجرب سورتو هذا في الليل خفيف. انا كنهضر لكم حتى قبل ما نمشيو نعسو كل نهار من تجي من الخدمه، بالنسبه للسيده العامله ولا اللي جالسه في دارها، قبل ما تجي تنعس، عرفتي الا درتي واحد العنايه بشعرك ووجهك وريحه طيبه في ذاتك ومشيتي نعستي، والله حتى غادي يطلع لك المورال واحد 90% غادي يطلع لك. عرفتي كتحس بواحد الثقه في النفس، وكتحس بواحد النظافه وتعجبك راسك، وما عرفت كتلقاي الحيويه والنشاط. دونك هذا بالنسبه لو ستيك. وبالنسبه لو ليت كور، انا دابا كنستعمل ديال ايف روشي. هاد لو ليت كور هذا كيتستعمل كلشي. انا فين كنديرو بيان سور ابري اون دوش، راه بيان سور كنديرو على ذاتي كلها، ولكن كل نهار شنو وليت كنديرو غير لهاد لي كود لهنايا لهاد البلاصه هادي، كنديرو بيان سور اليديه لي جونو والركابي والرجليه بيان سور كنديرهم. وغادي ندير دي شوسيت اللي يكونوا رطيطبين وما يكونوش مزيرين، بحال دابا هاد لي شوسيت هادو هانتوما شوفوا من هنايا ما مزيرينش، يعني واخا نباتوا بهم ودابا سورتو الليل هما مشريين بحال هكداك. دونك الا درت انا اون كريم وابخي درت لي شوسيت، فكل نهار على نهار انقى ترجيلاتي رطابو وكلشي هو هذا ديال المراه. وغادي غادي نهضر لكم على هذا اللي راه فريمون هاد الايامات ولا كلشي كيعرفوا، اللي هو مسك الطهاره. هاد مسك الطهاره بمعنى الكلمه خاصو يكون عند اي مرأة متزوجة بالخصوص وعند أي مرأة يعني en général en particulier خاص يكون فريمون عند لي فام ماريي، en général أي بنت أي مرأة خاصو يكون عندها هاد مسك الطهارة. فريمون ريحته غزالة، كتحس بلا بروبروتي، الريحة النقاء، ماشي دوك الروايح المجهدين العود ولا داك المسك اللي كتعرفوه المسك العادي اللي كيكون اون بلوك.
هذا ريحته فريمون فنه. كتشوفوا قطيع صغيور انا كناخذو ب 120 درهم من عند بيت الفخامه. نيت اللي خديت من عندهم هذيك الريحه ديال الشعر وهذاك المسك الاحمر اللي وريتكم، ولكن هو راهي نقيطه منه كافيه تقضي لك الغرض. هذا علاش زوين، سيكو هذا المسك هذا ممكن ديريه في اي منطقه بغيتي، في اي منطقه ما تيسبب حتى مشكل، بلا ما كنحتاجو نشريو روائح لبعض المناطق ولا وفريمون كيشد. يا اما كديري نقيطه بصبعك وتفخط، ولا كتشدي شي طريف ديال القطن وكتفزقيه بالماء وتعصريه وديري فيه من بعد نقيطه بهذا وكدوزي تمسحي باي بلاصه، كتبقى ريحته غزاله بزاف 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 بزاف. وجربوه ما غاديش تندموا عليه. كنقول لكم يصلح لكل شيء، يصلح لاي منطقه لاي حاجه، ريحته روعه جدا. و وزعما كاين ما عنده لا اضرار، ما كيدير لا حكه، ما غادي يدير لا احمرار لا حتى حاجه. نكملوا هادشي كله ما خاطينا بشي ربيحه. بعد الخطرات انا سوا كندير هذا العطر الاساسي، هذا الزهر مقطر النيت هو هذاك، يعني كندير هي نقيطه هنا ونقيطه هنا ما بين اللودينات، كيعطي اون فريشور، هذا طبيعي. وشي مرات ملي كنبغي زعما داكشي جديد كندير دابا ديرنييرمون كندير هذا ديال كينزو، هذا لو بارفان ديال كينزو حتى هو يا زوين، حتى هو يا غزال كيصلح. دونك واخا غادي يبانوا لكم بزاف ديال المنتجات وكاين لا يقول لك ويلي شنو هادشي هذا وهادشي بزاف، ما تشوفوهش بهاد الكميه هادي، ولكن شوفوه بالنفع ديالو وشنو غادي يكون على النفس ديالنا قبل ما يكون الذات ديالنا. حيت راه الا انت كنطلع لك المغال وعجبك راسك، راه لو كور ديالك غادي يكون مزيان، وملي كيكون طايح لك المغال راه لو كور ديالك تيكون ما مزيانش. هادشي حنا ما كنستعملوش كله في دقه، كنستعملوا كل مره حاجه، وهذه هي المراه، وهذه هي انوثه المراه. انوثه المراه في عنايتها في هاد لي برودوي ديالها، هادو صافي بارتي من الانوثه ديالك. ملي كتشوف المراه عندها اون كريم وعندها روج ليفر وعندها هذا وعندها هذاك وهذه لا كريم دكور وهذه لا كريم سميتو، راه صافي بارتي من كيان المراه هو في حد ذاته. اما المراه المجرده من هادشي كله راه لا فرق بينه وبين الرجل. الراجل حرش، الراجل ما عندوش هادشي هذا، ميم سي هاد الايامات ولاو توبيه فيهم الحمد لله حنا ما عندناش هادشي هذا. المراه كتبقى لا فيمينيتي ديالها في هادشي هذا، في الرويحه كديرها، في نظافه، في اون كريم، في شحال من حاجه هي اللي كتخلق الفرق. دونك نحاولوا نرجعوا نعتنيو براسنا، ويكون ان ديفي، يكون واحد التحدي بيناتنا وبين نفسنا، نعتنيو براسنا، نعطيو حقنا، هي عاطينا حقها بزاف. اما كنعاود نقول لكم المعطيات ديال الحياه والمشاكل والخدمه والقرايه والولاد، انا هذا الكلام كنقولوا لراسي قبل ما نقولوا لكم، حيت لقيت راسي بلا ما حسيت وليت فريمون منغمسه في الشيء ديال الولاد، الخدمه، الدار، الشغال ولقيت راسي ما بقيت كنديها في والو. غادي نجي لواحد لو بوين قبل ما نسالي وندوز لابليكاسيون، هو الماكياج. انا لو ماكياج تقول لي كل نهار غادي ندير ماكياج وندير ونفعل، ما عرفتش، انا شخصيا ما كتجينيش، سورتو الا كنت ماشيه الناس. انا حتى داك لو بوم اللي غادي نديرو في شنيفيو قبل ما الناس، سي جو تروف كو سي ديرونجون، انا ما كنقدرش نسوبورتي شي حاجه هكذا غليونط فمي، ما كنقدرش نسوبورتيها. ممكن نديرها في الصباح، ممكن نتهلا في راسي شي مره مكياج خفيف، اما زعما نقول لك قبل ما نعس غادي ندير ماسكارا، غادي ندير روج ليف، غادي ندير هذا. المهم انا شخصيا كيعجبني ملي غادي نمشي الناس نكون فريش ونكون خفيفه، والواحد حتى الا وجد شي حويجات زوينين، وهنايا غادي نرجعوا زوينين بحال الفيديو الاولاني، راه صافي با دير كو اون مارك ونعم الله شنو زوينين، صافي دير شي حويجات يكونوا مصبناهم قادين محداهم طاوياهم، كتحسي بواحد النقه. الا هي لبستي عليك بيجامه جديده وبدلتي حويجات كلهم وتهليتي في راسك ورويحه وان كريم، غادي صدقيني غادي يطلع لك المورال، ويطلع المورال بالي الدار كلهم، حيت المراه هي كل شيء. الا كنتي طالع لك المورال وعجبك الحال وبخير، راه اللي في الدار كلهم تيكونوا ناشطين. والا كنتي انت نساعه لله ماشي هي ديك في خاطرك، راه كلشي كيولي مكهرب. والا كان حنايا هي مجرد دي جيست بساطين غادي يعاونونا، فعلاش لا ما نديروهمش. سمحوا لي الا طولت عليكم بزاف،
مي كنت كنحس خاصني نهضر معاكم وخاصني نقولهم ليكم، وحتى انا نفكر راسي في هذا الكلام حيت شحال هادي حيت وليت كنساه، ميمسي كنت دائما كنادي بيه ودابا وليت كنساه. نخليكم تشوفوا لابليكاسيون، ونقول لكم شكرا بزاف على المشاهده، وسمحوا لي لا طولت عليكم، وسمحوا لي لا كان هضرت بزاف. الى عجبتكم لا فيديو بيان سور ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو في لاشين ديالي. والا كنتو نتوما باغيين تبداو هكذا ان ديفي قولوها ليا وشجعوني حتى انا في كومونتير، ونقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. دونك كنبركو عليها هنايا، كنختاروا النهار اللي بغيناه. بحال دابا انا اليوم اثنين ديجا عندي دي طاش دايراهم، بغيت نزيد اون نوفيل طاش، غادي نمشي ندير بلس، غادي نكتب باغ اكزومبل هنايا، غادي نكتب باغ اكزومبل غوماج. هاد لو غوماج غادي ندير بحال دابا الساعه، اي ساعه بغيت نديرو، بحال دابا يوميا غادي نديرو ماشي 6 مي دونك كنختار لنفترض دونك هنايا صافي الساعه تلفت ليا 7:37 باغ اكزومبل. المهم نتوما تختاروا ديك الساعات شنو بغيتيو، غنديرو داكوغ. نوتيفي صافي دير واش بغيتي قبل من هذيك الوقيته يصوني لك التليفون قبل من 5 دقائق ولا 10 دقائق ولا ربع ساعه، انا ما بغيتش سي با لا بين. ريبيتي اون تاش، هنا فين غادي نمشيو ليها. هاد لو غوماج هذا واش tous les jours, واش tous les jours du lundi au vendredi, toutes les semaines, toutes les 2 semaines, tous les mois, toutes les années. انا غادي ندير toutes les semaines، كل اسبوع كل اثنين مع 37 تليفون غادي يصوني وغادي يدير ليا با عندك غوماج اي جو فاليد، وهنا كتولي لي 16. باغ اكزومبل غادي نمشيو بحال دابا هنايا ميركودي، غادي نزيد اون تاش، غادي ندير باغ اكزومبل هنايا épilation وغادي ندير 1، حيت انا قلت لكم كاين مناطق اللي خص ليبيلاسيون شاك سيمين ودوطخ خاصهم شاك 2 سيمين. دونك انا عارفه انديكي لوغ، عاوتاني انا غادي نشوف الساعه اللي مسلكاني. جو في دابا نابورت كوا باش نوريكم. نوتيفي نفس المساله، ريبيتي اون تاش باغ اكزومبل عندك انا هادي توت لي 2 سيمين، دونك توت لي 2 سيمين كل 2 الاسابيع هاد ليبيلاسيون غادي يصوني ليا التليفون وغادي يبدا. وهكذا نتوما كتشوفوا كيوليو، وكاينين شي حوايج اللي كنديرهم كل نهار، بحال دابا غادي نشد لاندي غادي ندير باغ اكزومبل عاوتاني سوان دو فيزاج، ديزولي سوان دو فيزاج صافي دير لي كريم وداكشي كله اللي قلت لكم في لا فيديو. غادي نديرو هنايا ريبيتي اون تاش tous les jours، date de fin de la relecture هادشي ما نديرو بيه اي جو فاليد. وتليفوني اللي درتو كل نهار غادي يولي كيصوني وهذاك الشيء كله. دونك اللي انا قلت لكم في لا فيديو غادي نحاول نابليكي في هاد لابليكاسيون هادي.